لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، ولا ينال العلا من طبعه الغضب، ومن يكن عبد قوم لا يخالف إذا جفوه، ويسترضي إذا عتب. قد كنت فيما مضى أرعى جمالهم، واليوم أحمي حماهم كلما نكب. لله درء بني عبس لقد نسى من الأكارم ما قد تنسل العرب، لأن يعيب سوادي فهو لي نسب، يوم النزال إذا ما فاتني النسب. إن كنت تعلم يا نعمان أن يدي قصيرة عنك فالأيام تنقلب، أي يوم تعلم يا نعمان أي فتى يلقى أخاك الذي قد غره العصر. إن الأفاعي وإن لانت ملامش عند التقلب من أنيابها العطب، فتن يخوض غمار الحرب مبتسم، وينثني وسنان الرمح مغتضب. إن سل صارمه سالت مضاربه، وأشرق الجو وانشقت له الحجب، والخيل تشهد لي أني أكفكف، والطعن مثل شرار النار يلتهب. إذا التقيت الأعادي يوم معركته تركت جمعهم المغرور ينتهب، لي النفوس وللطير اللحوم وللوحش العظام وللخيالة السلب. لا أبعد الله عن عيني غضارفة، إنسا إذا نزل جنا إذا ركب. أسود غابر ولكن لا نيوب له إلا الأسنة والهندية القضب، تحدو بهم أعوجيات مضمرة مثل سراحين في أعناقها القبب. ما زلت ألقى صدور الخيل مندفق بالطعن حتى يضج السرج واللبر، فالعمي لو كان في أجفانهم نظر، والخرس لو كان في أفواههم خطر. والنقع يوم طراد الخيل يشهد لي، والضرب والطعن والأقلام والكتب. فضلنا ولسام، اشترك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصل كل جديد.